كي مسيتو الزينات وش حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعافيه. كما تشوفوا كنت في الطريق، رحت لداري اللي راني نبني فيها كما قلت لكم وعدتوا تعرفوها كامل. دركا راني جيت نسيي لكم الشوايه، ولا جيت نخدم لكم الفيديو اللي طلبتوه مني كامل. زازا كيفاه تمشي الشوايه، زازا وين تشعلي النار، كيفاه ديري طيبي. اليوم جيت نوري لكم كيفاه. كيما شفتوا شعلنا النار ثم كي طاحت الجمر حطينا الشباك، بصح راني مازال ما خدمتش لها الشباك نتاعها الرسمي. الشباك تاعها الرسمي يجي شكله هكا، يعني كيف هالشكل تاعو، نخدمو ونقصو ونعاود نركبو ونعاود نسييها معاكم بربي. هاد الخطرة غير سقدت لكم ووريت لكم كيفاش تمشي ولا وين تشعل النار وكيفاه نديرو نطيبو. هذه الطريقة نستعملها في الكبده، تجيكم كبده بنينه طرية مطعمه بديك الشحمه، الله الله. طريقه سيوها البنه ما نحكي لكمش، كي تجربوها يعني تذوقوا وتشوفوا البنه تجي ما شاء الله. كيما هكا الكبده، ديريها في وسط الشحمه وديري لها كيما هكا وتقلبيها وتحرقي ديك الشحمه كامل، يعني تلصق في هذيك الكبده تدخل معاها، نقولوا حنا تعطيها واحد الطعمه ما شاء الله. جربوها مش راح تندموا. دوك نوريكم في الاخير كي طيب كيفاش راح تجي. المهم كما راكم تشوفوا درت حبيبات طماطم، حبيبات فلفل، نصب 3 يطيب، واني نقطع في البطاطا باش نقليها ثاني. ثم درت شوية كبده وشوية شوا، شوية يعني côtelette وشوية شوا عادي. هذيك شوية من جرتي حبيت نصورها لكم، يعني جرده تاعي دايرتها على الحوش منا ومنا. مازال نوريكم الحوش كامل ان شاء الله كي نكملوا نعاود نوريه لكم، مازلت راني نبني فيه كما راكم تشوفوا. المهم هنا قلت لكم نقص، لازم الشباك يجي قدها قد قد، ولتحت انا نطيبوا المينامه لازم نخدموا لها باب. كي نكمل نخدم لها باب ان شاء الله راني نزيد نشارك معاكم الفيديو. البنات ما تنساوش الاشتراك في القناة اللي يعني يشاهدوا فيديو اول مرة، وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. حبيباتي متتبعاتي ما تنساوش الاعجاب على الفيديو والتعليق. كما راكم تشوفوا هنا كان الزوج يعني يصفي ثلاثة وهنا كان يخلط فيه، وثم اني كنت نطيب يعني في البطاطا كما راكم تشوفوا في المقله تاعي التاريخية. ما عادش عندي في الدار هذه اللي ساكنة فيها، ديتها لداري جديدة المقله التاريخية، عدت نطيب بها يعني فوق النار فوق الحطب نقولوا حنايا. وهاو ليكم اللحم يتشوى، هنا درت له شوية فاح اللحم كما راكم تشوفوا، انا نبغي بنت الفاح يعني في اللحم. وهاي ليكم الكبده كيفاش جات صديقات، شوفوا الكبده كيفاش جات، هاي ليكم تجي يعني طايبه مستوية 100%، ما تحتاجيش يعني انك هاي ليك شفتوا كيفاش تجي مستوية والطعمه تاعها ولا اروع. جربوها مش راح تندموا، تخلوا ديك الشحمه خلاص حتى تلصق فيها يعني كما راكم تشوفوا. ذوقوها، جربوها وذوقوها ورجعوا لي الخبر، ديروا الطريقة اللي قلت لكم عليها. يعني هي نقولوا حنا الملفوف لا يعلى عليه، بصح الطريقة ثاني مليحة، نجربوا نبدلوا شوية. كما راكم تشوفوا درت شوية فريت، طيبت شوية لحم، شوية حميص، شوية طماطم فلفل هذوك اللي كنت طيبتهم، شوية côtelette وشوية شوا عادي ولا تاي.